بس بول الجمال. هاي وين الماركات، الضجه، الشيء المختلف، بس يم سيد علي، يم سيد علي واقطع البلديات. بس تعال تعال شوف بعد ترتيب ليش يبيعها. الاسعار هنا تخربوا من الضحك، خاف انا الدغدغ. الدغدغ من تدغدغ. هنا تخربوا من الضحك، بس بعد هذا الدغدغ من تدغدغ لو لا؟ وصلت هسه يمه. باع، شوف لهاي، شوف لهاي السترة ال sport. باع، طبعا للعلم هذول كلهن ماركات. سيد علي، شوف شوف الماركات. هاي مالت، هاي مالت شنو؟ NB. باع، شوف لهاي، شوف السترة هاي ال sport اللي خذتها. هذن يم عند سيد علي شغلات كلها ماركات عالميه. باع باع، شوف شوف، خليني افتح لك اياها. ال sport، وين جماعه عم ال sport؟ تعال يم سيد علي. بي طبعا عندهم نسائي، عنده نسائي وعنده اطفال وكل شيء كلاش. باع باع الشغل. شو كلاش وبعد شنو؟ بعد ذاك الجديد. كلاش وكل شيء، باع الجمال وباع الشغل وباع الترتيب، والاسعار هنا مو تدغدغ، لا تخربوا من الضحك، والشغلات كلها ماركات. وين هاي الشغلات؟ طبعا هاي خذتها وهذيك خذتها. بهذا السويتر، باع باع السويتر، باع كلها ماركات 8000. عالمية. باع لي هاي الماركات، باع، شوف شوف بالظهر. طبعا ما نقدر نطلع لكم الماركة عمود مين حضر المقطع. كل شو كلاشي موجود عندنا عند هذا الشاب الانيق. باع، كله ماركات عند هذا سيد علي. مكانه طبعا فرعين عنده داخل سوق الميت، داخل سوق الميت، هاي بومه داخل سوق الميت والعماره البرتقاليه مقابل سوق الميت، كانها iPhone 17 Pro Max بالبلديات مقابل سوق الميت.